بس مندي. خلينا نشوف الهدف تاني، هنلاقي مندي خرج ورا كوريا. المفروض هنا لو هيتحرك مولينا يتحرك معاه فينيسيوس. بصوا فينيسيوس هيعمل ايه؟ هيقف تماما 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 تماما. المساحه اصبحت ملك لمولينا اللي لعبها بالعرض، تاب ان سهله جدا من موراتا. هي الفكره لو انا هطلع من مكاني يبقى لازم الجناح هيرجع، لكن الفكره دي في مدريد اصلا بتعالج عاده، لان مدريد بيحاول يفرد دفاعه اكتر بمدافع خامس. المدافع الخامس بيكون فالفيردي. فالفيردي بيلعب جناح ايمن، لكن احيانا بينزل كانه ظهير ايمن، بيدخل الظهير الايمن كانه قلب دفاع ثالث، فبيتفرد الملعب، بيتفرد الخط الاخير وكانه خمسه. النهارده فالفيردي بيقابل من اماكن اعلى من الملعب، ما بيقابلش من الخط الاول، بيقابل من الخط الثاني. فخط دفاع مدريد الرباعي محتاج جدا مسانده الاجنحه. فالفيردي بيساند بس ما فيش ضغط اصلا ناحيه فالفيردي. فينيسيوس مساندته اقل. عشان انشيلوتي دايما يستفيد اقصى استفاده من فينيسيوس كان بيعوض ده بان فالفيردي هو النموذج العكسي بتاعه. لكن فكره ان انا اطلع اسيب مكاني عشان اقابل كوريا وانت كجناح، المفروض احنا الاثنين بنتحرك مع بعض، تحركاتنا مرتبطه ببعض. فيني جونيور واقف يتفرج على الكوره. من جانب اخر ريال مدريد عموما وهو بيبني اللعب بعكس الطريقه. يعني هو كامافينجا لعيب رقم 6 قدامه مودريتش كروس، لكن هو بيبني اللعب اما مودريتش كروس بيبقوا تحته كامافينجا فوق، او كروس هو اللي بيبني اللعب. نعم. في الحاله دي اللعيب المحوري المركزي اللي هو كامافينجا او كروس بياخدوا جريزمان او موراتا، ودي باولو كوكي بيبقوا مان تو مان مع الاثنين التانيين مع موراتا بس على اثنين قلبين دفاع، فبيبقى زايد بلعيب ورا. مدريد بيبحث عما يبحث عنه دائما، ان بنزيما ينزل، ولما تطلع له تمريره عميقه بنزيما يقدر يحرك الاشياء او تحط فيني في موقف واحد لواحد. لا يوجد ارقام مميزه في هذا الشوط بالنسبه للفريق. والحقيقه ان مدريد متاخر وكورتوا لم يختبر، او حتى سيفز زيرو مش لانه سيء بس لانه فعليا كورتوا لم يختبر. حتى الان الشيء الجيد اللي بيعمله اتلتيكو مدريد بالاضافه للتامين الدفاعي انه مش مسرع الجيم. مش كل مره بياخد الكره بيتحرك بسرعه على الامام، بيحاول يبطئ الريتم قدر الامكان، وده مساعده نوعا ما. وايضا انه قتالي في هذا الشوط فريق الاتلتيكو، لكن تحدثنا قبل بدايه هذه المباراه عن تنظيم. هل استمر هذا الامر؟ هل ممكن انه شاهدنا جزء من مباراه فياريال؟ صحيح، ريال مدريد لا يزال سيء بدون كره. الفريق استقبل اللعب بشكل كبير جدا، ولما تكون الكره مع الفريق المنافس بسهوله يستطيع ان يصل الى مرمى ريال مدريد. النموذج هذا كان متكرر في مباراه فياريال، في المباريات الاخيره اللي شاهدناها لريال مدريد. بتلاحظ انه في احيان كثيره بتلاقي انه خط الوسط بالكامل موجود على جهه من الملعب، وما في عمليه ضغط حقيقيه، وفي مساحات كبيره موجوده في ظهرهم. في الحالات اللي كامافينجا يطلع من مكانه بتلاحظ انه شوف عدد اللاعبين الكبير اللي موجود ما بين خط الدفاع وخط الوسط. في كل مره يضرب خط وسط ريال مدريد بيكون في عمليه وصول سهله جدا، ممكن توجت بحاله الهدف. الملاحظ بالنسبه لي انه هدف اتلتيكو مدريد اتى من جمله فنيه، الكره تقريبا بين 4 لاعبين، جمله فنيه مركبه. بينما في ريال مدريد كل الحالات الخطره في شوط المباراه الاول هي حالات ثنائيه، كره من بنزيما لفالفيردي وترجع مره ثانيه لبنزيما، او نفس الكلام ما بين بنزيما وفينيسيوس. الان خروج مندي ودخول سيبايوس ما الذي سيغير في شكل الفريق في الدقائق؟ انا اعتقد انه ما كان تغيير موفق من انشيلوتي، لانه غالبا في الشوط المباراه الثاني حينزل لاعب جناح. فلو اخذ التغيير من البدايه انه نزل لاعب جناح ورجع فالفيردي الى الوسط ويروح كامافينجا على اليسار، كان حيختصر على نفسه تبديلين. في الغالب في شوط المباراه الثاني حينزل رودريجو غالبا على حساب كروس او مودريتش. الشوط الثاني هل يستطيع اتلتيكو يضيف نتيجه؟ هل قادر الريال العوده؟ هل الخبره فقط هي لمن تحمل الريال العوده في مجريات هذه المباراه؟ هو المباراه ما تعتقدش ابدا او ما تقدرش تثق ان الشوط الثاني هيبقى امتداد للشوط الاول. ريال مدريد عاده في الشوط الثاني مع اقتراب المباراه من نهايتها بيبقى اخطر بكتير، لكن الجيم حتى الان دفاعيا اتلتيكو افضل بكتير، هجوميا افضل بكتير. مدريد لازال مش في المباراه دي بالتالي على مدار اكتر من سنه يبحث عن فرديه ما او ثنائيه ما بين بنزيما وفينيسيوس او فينيسيوس في موقف 1-1 لقاها ممكن يعبر وممكن او هيبقى عنده احتمالات للعبور، ما لقاهاش بيبقى صعب على مدريد انه يوصل بشكل ثاني، لان مدريد كمان من بدايه الجيم ما عندوش ظاهرين هجوميين جيدين. يعني ناتشو ما بيتقدمش اصلا كتير، ومندي تقدمه ما بيعملوش تاثير كبير. الاثنين اللي ممكن يبقى لهم تاثير على اطراف الملعب كانوا فيني جونيور كالعاده وفالفيردي، لكن الظاهره كمان مش بتساند بشكل كبير. وشفنا في اكتر من موقف عشان الاجنحه فاتحين عرض الملعب، شفنا في اكتر موقف العرضيه بتلعب لبنزيما لوحده، حتى لو بنزيما استلمها هيبقى معاه خط دفاع كامل. لكن مع نزول رودريجو المتوقع في الشوط الثاني اعتقد ان ده ممكن يحرك المياه الراكده نوعا ما. الشوط لمن؟ الشوط الثاني يفترض يكون لريال مدريد، تغييرات خاصه اللي حيعملها انشيلوتي.
اعتقد انه مهم جدا بالنسبه لريال مدريد انه قدر المستطاع يحاول يفتح الملعب بالعرض. كل ظهير موجود اليوم سواء ناتشو على اليمين او كامافينجا على اليسار هو الخيار الثالث في مركزه، فما تقدر تراهن بشكل كبير جدا على ادوار الاظهره بقدر ما تراهن على لاعبي الاطراف. ممكن